Okay، نبدا بال definitions. عندنا ال manipulator او الروبوت بشكل عام. التعريف اللي بيستعمله بيتر كورك، a goal oriented machine. اذا هون ايش عندنا؟ goal oriented، يعني في جول معين بدها تحققه. جول ايش يعني؟ هدف. هدف. That can sense, plan and act. هذا التعريف مأخوذ من بيتر كورك، في تعريفات كثيرة راح تكون، بس هذا أحد التعاريف. في عندي جول معين، هدف معين بده يحققه هذا هاي ال machine، والهدف اني اعمل sensing، لازم يكون في sensing، planning و acting، ففي actuator، في sensors، وفي planning، programming، الى اخره. عندنا ال manipulator، اذا بدنا نفكر زي ما حكينا في عندنا robotics او روبوت، ممكن نفكر في مجالين رئيسيين. عندنا manipulator arm، mobile robot. وال manipulator arm بقدر احطها تحت ال category manipulation. وعندنا في mobile robots، وبنحطها تحت ال category locomotion. Locomotion اني اتحرك من مكان لمكان، locomotion. هلا كمان ال robotics بدخل فيهم مجال رئيسي اللي هو ال machine vision. هذا مش نوع من انواع ال robots، بس هذه category موجودة في ال robotics، machine vision. وكمان احد ال categories اللي ارتبطت ارتباط وثيق بال robotics، ايش هي؟ ايش تعتقدوا؟ في discipline معين في ال control، صحيح، تمام. وايش كمان؟ وعندنا ال artificial intelligence. دول ال categories الاربعة الرئيسية. ال manipulator arm، تعريف ال manipulator arm، في عندي رح يكون مجموعة من ال links nearly rigid، consists of number of nearly rigid links. هذا التعريف من كريغ، من جون كريغ. التعريف هذا من جون كريغ، بعرفش ليش قال nearly rigid، انا I'm not sure. Rigid واضحة، rigid يعني فيش فيها flexure، فيش فيها، ليش قال nearly rigid؟ I don't know. Links which are connected إذا في عندي مجموعة من ال links، connected links by joints that allow relative motion. هلا usually are instrumented. Instrumented عشان اعرف يعني فيهم sensors. يعني احنا عمال نقول manipulator arm بشكل عام مكون من مجموعة من ال links، هاي ال links اذا كان هم revolute، هون مش رح احط prismatic، ممكن نحط prismatic. لو فرضنا هي ال end effector مثلا، عندي مجموعة من ال links، هاي link وهي link، في بينهم joints، وعاده هاي ال joints instrumented، يعني ايش بكون حاطط عليها؟ Sensors. في الحالة هاي مثلا ممكن يكون عندي potentiometer، ممكن يكون shaft encoder. absolute shaft encoder مثلا instrumented. فصار انا بعرف ال position تبعت هاي ال links، واذا كان prismatic كمان بقدر اعمل له instrumentation. instrumented example مثلا عندي rotary potentiometer، absolute shaft encoder الى اخره. هذا تعريف manipulator arm اللي هي واحدة من ال categories هون اللي هي manipulation. هلا ممكن زي ما حكينا اجمع ما بين ال manipulation وال locomotion، يكون عندي intelligence كمان مثلا و machine vision. هذه بتصير تقريبا الاربع categories اللي جمعتهم. صار عندي mobile robot عليه manipulator arm، في machine vision. واذا شفتوا كتاب كورك، بيتر كورك بيتميز انه نصه الاول عن ال manipulator arm mobile robots، والنص الثاني تقريبا كله عن ال machine vision، ولذلك سمى الكتاب robotics vision and control. وكمان artificial intelligence، لانه احيانا انا بدي هذا يتخذ هو القرارات، يتخذها مباشرة او يحاول يتعلم من ال environment اللي هو موجود فيه اوتوماتيكيا، وبعدين يحسن الاداء تبعه ويحسن الحركة تبعته. okay ماشي هذا التعريف.